انت تعرف انا كنت فين طول اليوم امبارح؟ فين؟ ماما خلو اشرف ياخدني من المدرسه وفضلت قاعده عنده لحد بالليل ومعرفش هي راحت فين. وتفتكري ممكن تكون راحت فين؟ اظن كده لو انا كنت مكان ماما وشاكه فيك هقرر الواد زياد لانه عبيط وبعدها هطب على البيت عندهم فجاه عشان اقفشك. جودي انت تخوفي قوي. ليه ده انا غلبانه؟ غلبانه؟ ده هو ده اللي حصل بالحرف. طب وبعدين هنعمل ايه مع الست دي؟ جودي حد يقول على مامته كده؟ انا قصدي اساعدك يعني انا عايزه مصلحتك. هشام ايه ده؟ ايه مالكوا فيه ايه؟ فين المقص الكبير اللي كان في درج الكومودين؟ كنت بتدوري على المقص الكبير ليه؟ عادي يعني عندي فوطه قديمه عايزه اقصها. انا معرفش. ما انا مشفتوش من زمان. ويا ريت بعد اذنك بقى بلاش اي الات حاده الفتره دي. قلب عليه الدنيا مش فاهمه راح فين. بعدين بقى هنعمل ايه في الست دي؟ بابا عيب كده، حد يقول على مراته كده برضه؟ جودي انت تخوفي قوي.